السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم كريبوني صنع منزلي بنين وقارص للصيف، ماشي للشتاء، بنين بزاف يخرج تحفة. انايا هاد الكريبوني فيه طرق باش كيفاش تخدميه، هو ما فيه والو، فيه غير القارص والسكر والماء، فيه زوج مكونات برك. راني غير نهبط، شوفي فيه كاس سكر، كاس قارص، عصري قارص، قيس زوج حبيبات ولا ثلاثة تاع قارص عصريهم، وكاس ماء، وحطيهم فوق النار يغليو. voilà، وكاس ماء حطيه فوق النار يغليو. كي بعد ما يغليو كيما راكي تشوفي، قعدي حركي هكايا باش يذوب هذاك السكر. بعد ما احسبي بعد ما تشوفيهم هكذا حسبي 45، احسبي 10 دقائق صافي، تقعد le tout 45 دقيقة وهو يغلي. كي يغلي يولي يدير، شوفي مع الاول يولي يدير des petites boules، بعد يولي يدير des grandes boules. طفي عليه، كي طفيه بعد ما طفي عليه كيما راكي تشوفي يولي هكذايا، يولي يشبه الشربات. فرغيه في dans un récipient ولا في boîte تاع congélation، غلقي عليها، حطيها نهار كامل، وزيدي عليها زوج، استغفر الله، زيدي عليها زوج كيسان ماء، وزيدي عليها arôme تاع قارص راهو يتباع، الا ما عندكش يكفي القارص اللي درتيه. انا حبيت نديرو هكا باش يبان صفر، voilà باش يبان شوية اصفر هكذايا. قعدي تخلطي فيه هكذايا، شوفي صافي le tout ديري 3 كيسان ماء، كاس سكر وكاس قارص، هذا ما كان. بعد ما خليتيه في الفريجيدار يقعد تقدري تقولي نص ساعة حتى يجمد شوية. كي يجمد شوية حكمي bras mixeur وقعدي ضربي فيه هذاك ال glaçon، لازم تذوبيه، ضربي فيه ضربي فيه. من بعد هذه تتكرر، هاد اللي راني نديرها لكم دركا تتكرر 3 خطرات. voilà هاي لك الخطرة الاولانية، عاودي غلقيه، عاودي زيدي دخليه ال congélateur يزيد يجمد شوية، عاودي هكذا ضربيه un moment حتى يولي ابيض اللون. voilà il devient blanc هكذا يبيض شوية الخليط هذا. واش فيه كريبوني لازم توسعي خاطرك. كي يولي هكذايا غلقيه غلقيه، voilà كيما راكي تشوفيه، خبطيه مليح مليح بال bras mixeur، ولا عندك ال blender من الاحسن، بصح انا راني درتو بال bras mixeur، ما كاش اللي ما عندهاش هذه الطريقة. شوفي بعد ما دخلتو ال congélateur عاود خرجتو، زدت عاود ضربتو une deuxième fois، لازم تضربيه حتى يولي هكا جامد شوية كيما راكي تشوفي بال mixeur، بال bras mixeur. هاد الطريقة ديريها 3 خطرات، عاودي دخليه في ال congélateur، زيد خليه يجمد تانيك، زيدي ضربيه une troisième fois بال bras mixeur. كي يجمد شوية زيدي ضربيه بال bras mixeur. بعد ما ضربتيه بال bras mixeur هكذا وخليه يجمد، انا ما راني نوري لكم برك القوام تاعو. c'est un créponné au citron، يجي روعه ومنعش في الصيف كيما راكي تشوفي. انا راني درتو في ال boîtes، راح نزيد في هذوك les boîtes. انا تشوفي درت هادو des boîtes de congélation minuscules، يتباعوا هكذا individuelles، ولا ديري dans des coupes تاع de glace وحطيه، عاودي رجعية في congélateur يزيد يجمد، يجي تحفة صدقيني، بنين في الصيف ويجي بزاف بنين كيما راكي تشوفي. حطيه يبرد ويجي بزاف بنين وهايل ومنعش في فصل الصيف. والمحبين تاع كريبوني على بالي بلي يعجبهم، ديريه وجربيه وكتبي لي في les commentaires بعد ما خدمتيه وجوز ديري كامل الخطوات ديالي، وعلى بالي بليك تنجحي فيه، وحاجه بنينه منعشه surtout في الصيف والمحبين القارص وكريبوني. voilà هذه الوصفة معتمد عليها عند في المحلات، بصح حنا كي ديريها احنا في الدار درتها بالقارص pur، ما دغلتش فيها، ما درتها ni jus بالقارص pur. واش نقول لكم، سيوها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.